أنا أشكر كل الناس وأشكر كل التعليقات والمسجات والإضافات، السلبي منها قبل الإيجابي، وأقول لكم إنه أنا مسامحة الكل. تدرون ليش؟ لأنه سمورة اللي أنتم تشوفوها وتحكي هي إنسانة متسامحة جدا، تحب الحياة، تحب الحرية، الحرية الصح، تحب تنطي رأيها، وتحب تقول إنه أني مواطنة عراقية، أحمل الجنسية العراقية، وأحب بلدي وأحب العراقيين، وما عاجبني إنه أني عايشة هنا. أني يوميا أبكي بالليل وأخابر أمي أقولها أريد أرجع، تقول لي سمر صبري. يا العراقيين، يا العراقيين، كافي تحجون علينا وكافي تحجون على بعضكم. احنا نحبكم. كل العراقيين اللي هنا متغربين يحسون انهم يريدون يرجعون بلدهم، بس ما يقدرون، لانه الوضع الطير من يطلع من القفص ويطير ما يرجع للقفص مرة ثانية، حتى لو هذا القفص من ذهب. يا السياسيين، انتوا ليش هيجي سويتوا بينا؟ ليش شتتونا ببلاد الدنيا؟ ليش وديتونا بعيد؟ ليش فرقتونا عن أهلنا؟ ليش خليتوا عقولنا متحجر ما تريد حتى تفكر؟ ما تنطينا الحق انه يكون لنا الحرية بالرأي واللي نحكيه. أنا شفت القهر والضيم والظلم حتى أوصل هنا. أنا جت علي أيام نمت بالشارع، أني وكفشتي اللي ما عاجبتكم، بس أني إنسانة عراقية وأحبكم، أحب الكل، وزعلانة إنكم أنتوا كلكم مو يمكم، أنتوا كلكم مو يمكم، أنتوا كلكم مو يمكم، أنتوا يم غير شغلات. أرجوكم اتثقفوا، وأعرف أنا كل زين أعرف بأنه الإنسان العراقي يملك غيرة ويملك نخوة، بس صيروا أنا عراقية وأحبكم، وأتمنى رسالتي توصل، وأتمنىكم تحجون. باي.